اخر بارت من البزنس بلان هي الفاينانشال بارت. الفاينانشال بارت هي السمري يلي بتلخص كل هالبزنس بلان اللي كنا عم نحكي عنه، وبتقدر تقلنا whether this business plan is technically feasible on a financial level or not. هل يا ترى قادر فوت بهالمشروع ولا ما قادر فوت بهالمشروع؟ قادر اعمل هالتكبيره للبزنس تبعي ولا لا؟ قادر اخذ تمويل ولا لا؟ كل هذه الامور بنشوفها بالفاينانشال بارت. شو بتتضمن الفاينانشال بارت اوف ذا بزنس بلان باختصار؟ اول بارت بتتضمنه هي البريك داون اوف اول ذا ايتمز اللي هن بالبادجيتنج تبعي كاكسبنسز. اوكي، بدي اعرف انا على شو بدي اصرف كمصاريف بهذا الاطار. شو عندي بريك داون للاسيتس تبعي، شو بحاجه لاسيتس من امور كلوكيشن اذا كنت عم بشتري، كايكويبمنت، انفنتوري ستوك، كفرنتشر الى اخره، مكانات، كمبيوترز اتسترا. يو بريك ذم داون. بينشغل اكيد على السيلز اند ريفينيوز، قديش معقول يكون في سيلز، قديش معقول يكون في انكم عم بيدخل، total costs and expenses and the profit. هدول بفوتوا تينعمل له budgeting. Technically speaking the steps are the following. اول شيء بنعمله we do the startup cost or the development costs. شو يعني startup or development cost؟ يعني كل شيء needed to be able to start or to grow the business from anything that comes to your mind، من اللوجيستكس للسوفت وير للويب سايت اكيد you can take them into categories، كل كاتيجوري لوحدها بس broken down. يعني ما نحط one big total انه انا بدي half a million to do this project or 1 million to do this project. لا، بيجي بقول باللوكيشن عندي رينوفيشن، عندي بدي هالقد تبليط، هالقد بينتينج، هالقد اتسترا. اكيد هون بكل بارت الاكسبرت اللي بيكون عم بيشتغل لكم هذا المشروع بيعطيكم الاستيميشن تبعه and you include it باكيورسي، مش ب جاست هيك درافت نمبرز. هذه اول بارت. بنرجع اكيد بصير فوت بالتكنولوجي، شو عندي بحاجه لسكرينز، لكمبيوترز، لديسكس، لكاميراز، كاميرا كنترول، سيرفرز الى اخره. I break them down into a second category and then I move to the third, the fourth, the fifth. بصير قسم كلها categories كستارت اب كوست or كديفلوبمنت كوست. If you are already an existing business but you want to grow, what do you need to upgrade from your marketing tools, from your offices, growth, new branches، بركي في عندنا rebranding, redesign. كله بيتاخد بعين الاعتبار تيطلع لي التوتال development costs. And then you move to forecasting your sales and you build different assumptions بهذا الإطار. We build the worst case, the average case, the best case. تقدر أعرف تقريبا based on هالريسيرش اللي انا عاملها، based on the target market اللي انا حاطه. اذا بنتذكر الجاب اناليسيس اللي عملناها between قديش في ديماند قديش في سبلاي. بقدر هون انا اخذ استيميشن قديش بدي اخذ ماركت شير وقديش معقول انا اكون عم بيع كوانتيتي تايمز البرايس تبعي تيطلع لي التوتال ريفينيوز بالديفرنت سيناريوز اللي حكينا عنها. and then بيجي تحتهم الماينس حق البضاعه، الكوست اوف جودز سولد، تيطلع لي يعني هل السيرفيس اللي بعته، هالتليفون اللي بعته او هاللابتوب اللي بعته او هالسيرفيس اللي بعته قديش كلفني دايركت كوست تقدر تو بروديوس ات اند تو جيف ات تو ذا اند كونسيومر. بيطلع عندي الريفينيوز ماينس الكوست اوف جود سولد الجروس بروفيت. and then I remove anything that is related كاوبريشنال expenses من كهرباء، مي، تليفون، موظفين، social security، insurances، transportation and so on so forth. بقدر اعمل لهم هون الاستيميشن الفوركاست تبعهم. اوكي and بيبقى عندي من بعدها اكيد من بعد ما يعني بيطلع لي الايرنينج before interest and taxes and then I remove the interest and taxes and اذا في any loans and I end up with technically my net profit or net loss depending on the numbers. اكيد بيسوى ان نعمل بي اند ال فوركاست اللي هن الريفينيوز السيلز ماينس الاكسبنسز. بيسوى نعمل الكاش فلو فوركاست. بالكاش فلو اتس ذا سيم ستراكشر بس بنفوت على كل شيء فيزيكال. يعني I mean ما بنحسب الديبريشيشن فور اكزامبل لانه اتس نون كاش اكسبنس. هي الديبريشيشن بتكون اتس بروفيجن عم نشيلها على جنب تنقدر نغير الكمبيوترز، تنقدر نرجع نعمل رينوفيشن اتسترا.
So بنشيل كل شيء non cash expenses, and if you already have cash on hand وبنحط بقلبها anything that is collected and anything that is paid. اوكي سو يمكن انا اليوم بايع ب $100,000 البروجكت، ولكن بدي يمكن 30% داون بيمنت. سو بالانكم ستيتمنت بفوت بالسيلز 100,000، بينما انا بالكاش فلو ستيتمنت بفوت عندي 30. اوكي نفس الشيء يمكن انا اجاري $3,000 فور اكزامبل، او يمكن $30,000 بالسنه، بس انا هذا الشهر دفعت 5,000 داون بيمنت. سو هونيك بتنزل الاستيميتد نمبر بير مانث، هون بتنزل عندي الكاش فلو قديش افكتفلي دفعت. اوكي and then I end up with my net cash flow تقدر اعرف تكنيكلي قديش عم بيبقى لي cash flow from this project on a yearly basis. Most commonly we do this projection over 5 or maximum 7 years depending لوين عم نوجهها، اذا لبنك او لانفستر او غيره. And then we calculate the present value of this project نقدر نعرف شو valuation of this project. Once you calculate the valuation of this project, this is where you can start discussing either with the bank or with the investor the real value of what you have, and we create the financial ratios اللي بحاجة لها. Most commonly الفاينانشال ريشوز الأساسية بهذا الإطار هن إذا عم نحكي مع investor return on investment، بده يقدر يعرف قديش هو اليوم عم بيحط عم يطلع ريتيرن فيرسز ذا انفستمنت اللي حطه. اذا اليوم عم نشتغل مع اي بنك او اي شيء، او حتى كمان الانفستر بيهمه يعرف النت بروفيت مارجن which is technically net profit divided by total sales تيطلع عندي هذا الرقم. بيهمني اعرف شو البريك ايفن تبعي which means at what point I sell and at least I do not يمكن profit ولكن ما بكون عم بخسر. so بكون هون عم calculating the break even point اللي عندي. بهالطريقه بيكون انا عندي البيزك ريشوز. اكيد فينا نطلع كثير بريشوز، ان هدول هن الريشوز الاساسيه تقدمهم لانفستر فور اكزامبل. لبنك بهمه كمان الليكويديتي ريشيو تيعرف قديش عندكم ليكويديتي الكرنت اسيتس اوفر كرنت لايبيليتيز، تيعرف قديش انتم عندكم كاش ليكويديتي اور اونلي assets that are not easily liquidated. So هيدي بمختصر مفيد بالنسبه للفاينانشال بارت. and then if you are applying to the bank you need to present this business plan along with كل الدوكيومنتيشن اللي هو بحاجه لها proof of everything you mentioned in the plan، من صكوك الملكيه لعقود الاجار، عقود التامين، يعني كل شيء personal documentation، كل شيء business documentation، عقود تسجيل الشركه اذا موجودين، كل شيء الرخص قوانين الى اخره موجوده، النظام الداخلي، العقود مع الشركاء. and at the same time financial documentation اذا انت already مسجلين so you make your own طلعوا الميزانيات تبع 3 سنين لورا. اكيد هول بيختلفوا من كل بنك للثاني، انما بيكون هو بحاجه اجمالا لهالجايد لاينز، مع اذا في رهنيه للبنك الصك الملكيه تبع الرهنيه وغيره. اذا كنتوا عم بتقدموا هالبلان لانفستر ما بيعود عندي كثير نفس، اكيد على طول مهم الدوكيومنتيشن، انما بيطلع اكثر على شخصكم، على مين البارتنرز، قديش كريديبل، قديش عندكم جود هيستوري. اكيد بيهمه يشوف الهيستوري والسكسس ريشوز والكي بيرفورمانس انديكيتورز تبعكم، بس عامل التراست بيكون هو الاكبر والاهم بهذا الاطار. وهون بنشتغل على الفالويشن ما بين البارتنرز اذا كنتوا عم تشتغلوا مع انفستر which is technically قديش هالشخص كل طرف عم بيحط contribution divided by the total value of the project. اوكي وهون اكيد بدنا ننتبه على 3 اشياء اساسيه. contribution is not only in money, contribution could be in time, it could be in money or it could be in resources. يعني ممكن هالانفستر يكون عم بيقدم وقته سو بنتمن قديش حق وقته بهذا الاطار. اذا كان هو اليوم عم بيقدم ريسورسز يمكن سيارات فيهيكلز بركي تيم عنده بس كمان عم بيخصصوا للشركه الثانيه، او يمكن عم بيقدم in kind or cash contribution. ساعتها we evaluate it and we divide it by the total number of او the total value of the project تنقدر نحدد قديش قيمه هالcontribution ونحدد البرسنتجز ما بين الشركاء. last but not least اكيد بيتوجه هالبزنس بلان مع برزنتيشن مع سمري بهذا الاطار تتلخص كل هالفايندينجز اللي طلعت معنا باكزيكتيف سمري، تكون ملخص مفيد around one page. اوكي بهذا الاطار يقدر الشخص من اول ما يقرا الدوكيمنت whether it's a bank or it's an investor يقدر يعرف exactly what to expect من البلان and hopefully proceed towards
getting your project on track. So this is in summary the whole business plan structure and how to look at it. Hopefully اكيد بغير فقرات بنتوسع بكل point how to technically do it، بس هيدا بيكون عطتنا تصور مبدئي كيف نكتب هذا البلان، what to include بقلبه and what to look at لما نكون نحن عم نقدم على بنك او لا investor to be able to have a successful business بهذا الاطار. All the best بالبزنس تبعكم. Planning is extremely important and you cannot miss it. أهم part بالبلانينج again is to see وين ممكن يكون في ثغرات. أي part من اللي حكينا عنه ما عندكم عليه جواب، معناتها this is the part that needs the expert advice whether من الليجل، من الاوديت، من الماركتينج، من البزنس consultant or in whichever area that ما عندكم عليه جواب. هيدا هو الهدف الأساسي من البلان، ويكون عندكم a good road map تمشوا عليها كخريطة تقدروا hopefully تنجحوا البزنس تبعكم and to take it to another level.